السلام عليكم، مساء الخير عليكم. ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. اليوم جبتكم وصفه الجوزه، وصفه تجي بزاف بنينه وطريه بحشوتين، حشوه الكراميل والجوز وحشوه الكاوكاو واللوز. هذه الحلوه راح تجيكم بزاف هشه وطريه، وتجيكم بكميه لاباس بها تقطع، ومقادير متواجده في كل منزل. هيا نروحوا مع بعضنا نشوفوا المقادير وطريقه التحضير. بسم الله وعلى بركة الله. نبداو بالعجينة تاعنا. واش نحتاجو فيها؟ عندنا 500 غرام زبدة، 5 حبات بيض كاملين، وعندي 6 ملاعق كبار تاع المايزينا، وعندي كاس يكون معمر مليح تاع سكر كلاص، ومغرفة صغيرة تاع الخمارة، ومغرفة لافاني صغيرة، ونجمعها بالفارينة. انا هنا الفارينة استعملت هذه تي 45. هنا اللي متواجدين في فرنسا استعملت المارغرين تاع ليدل مع الفارينة. انا هنا نحط المارغرين تاعنا تكون طريه، درجه حراره الغرفه تكون جبدتيها مسبقا كما راكم تشوفوا. والكاطو تاعكم باش يجيكم شباب ويجيكم بطريقه سهله وما يغبنكمش، لازم تكون الزبده تاعكم طريه ولا المارغرين هكذا باش تجيكم الخدمه تاعها بزاف سهله وتجيكم الحاجه شابه. كما تشوفوا انا هنا راني نعجنها هكذا بيدي، نزيد نذوبها هذا تولينا كيما الكريمه، ونضيف عليها كاس يكون معمر مليح تاع سكر كلاص، نغربلو وندخل السكر تاعي في الزبده. هنا البنات اللي ما حبتش هذا كامل طقنجيق دير غير بالباتور الضرب الكهربائي، راح يسهلها لك بزاف. هنايا نضيف مغرفه صغيره تاع لافاني، انا درت تاع الغبره، وانتي ديري اي فاني متواجد عندك هكذا. نلمها كامل بيدي كذا. الزبده تاعي راه يزيد تطرى، شوفوا كما تلاحظوا. هنا نبدا نضيف البيض غير بالحبه، نسيي ندخلو كامل. لو كان ديريه كامل ضربه واحده راح يغبنك، الزبده ما راحش تحكم في يدك، راح تهرب لك. راح نديرو غير بالوحده. والبيض تكوني جبدتيه مسبقا، ما يكونش من الثلاجه. كديريه من الثلاجه راح يجمد لك هذيك الزبده، راح يجي العمل تاعها بزاف واعر. انا هنا فضلت وكنت مزروبه باش راح نجيب بنتي من ليكول، نستعمل الضرب الكهربائي كما راكم تشوفوا، راح يسهلها لك بالبزاف. نبدا نضيف البيض غير بشويه. عندي هنايا كما قلت لكم 5 حبات، 500 غرام زبده مع 5 حبات تاع البيض يكونوا كاملين وبدرجه حراره الغرفه. حتى نتحصلوا على هذا الخليط نبداو نضيفوه في المايزينا. عندي هنايا 6 مغارف كبار تاع مايزينا. نبدا نضيف الفارينه غير بشويه، قرصه صغيره تاع خماره، ونلمها بيدي. ندير غير بشويه الكميه تاع فارينه، ما نقدرش نقول لكم شحال. المهم تكون العجينه تاعكم طريه، تبقى طريه ما تتلاصقش في اليد. دوك نوري لخياتي القوام اللي نتحصل عليه. والعجينه تاعنا راهي واجده، هذا هو القوام اللي نتحصل عليه، تكون عجينه طريه كما راكم تلاحظوا. شوفوا معايا انا هنا نديرها في كيس بلاستيكي، نغطي عليها ونبدا نشكل الجوزه تاعي. نحتاجو هذا المول، هذا المول جبناه من البلاد، متواجد في البلاد ماشي غالي. انا هنا كاول خطوه راح ندير كريات يكونوا صغار، حجم صغير، نسيي في المول تاعي اذا يجوا سوا، اذا ما يجوش صغار نكبرهم. انا هنا جاوني صغار شويه، نزيد نسيي هذو هكذا. هنايا راهم سوا، انا نحتفظ على هذا الحجم، نديرهم كامل نفس الحجم هكذا. نبدا نكور كويرات كامل العجينه تاعي باش يجيني العمل تاعها بزاف ساهل. انا هنا ندير الحبات تاعي في المول، كما شفتوني ما درت ني فارينه ني زبده، ما راحش يلصق لك. نديرهم كامل نفس الحجم.
كما راكم تشوفوا هذه الحلوه راح تجي بزاف بنينه، سورتو الحشو تاعها يجي رائع. وهذه الحلوه ما راحش تطيب لكم في الفرن. انا هنا نكمل ندير كامل الحبات التوعي ونديهم على النار يطيبوا لي، والنار تكون متوسطه. هي من المستحسن تكون عندك الفور تاع الغاز، راح يطيب لكم بزاف هايل. انا هذه تاع تريسيتي طولت لي وغبنتني شويه، السنيوه الاولى تحرقت لي شوي حتى ولفت الفرن تاعي. هذو الزوائد اللي يخرجوكم ما تخافوهمش، نحوهم غير بيديكم ولا بالموس. انا زيد ندير سنيوه ثانيه. شوفوا كيفاش طابت لي، تحمرت بيان هكذا خياتي. هذه هي الطيابه تاعو، شوفوا معايا كما راكم تلاحظوا. نحي هذيك الزوائد غير بيديا. بعد ما كملت طيبت كامل العجينه تاعي، هذا هو الحجم اللي نتحصل عليه. شوفوا معايا الجوزه كيف جات. هنا نحي كامل الزوائد بيديا باش نبداو نروحوا مع بعضنا نوجدوا الحشو. نحتاجو في الحشو تاعي انا هنايا عندي شويه تاع اللوز، خلطت له الكاوكاو وريحته مليح، ونضيف معها علبه صغيره تاع حلوه الترك، نديرها كامل نفتتها مع اللوز والكاوكاو. هذا الحشو راح يجي بزاف بنين هكذا. نفتت كامل حلوه الترك تاعي وندخلها في المكسرات توعي في الكاوكاو واللوز. وهنايا راح نضيف هذه الكراميل، راح نحط لكم الفيديو بعد هذا الوصفه تاع الكراميل، يجي بزاف هايل. نعجن اللوز تاعي حتى نتحصل على حشو يكون طري. الحشو تاعنا راه واجد، هذا هو القوام اللي نتحصل عليه. شوفوا معايا تكون عجينه طريه. انا هنا نبدا نعمر الجوزه تاعي. نجيب غير مغرفه ونسيي نعمر هذيك الفراغات، هذيك الحفره في الوسط، ونضمها كما راكم تشوفوا. طريقه بزاف سهله. نزيد معكم حبه واحده اخرى. هذه هي الحشو تاعنا الاول، وراح ندير معكم حشو واحد اخر غير بالكراميل والجوز، راح يجي بزاف بنين هو ثان. هنايا نفتت فيه شويه تاع الجوز، نزيد الحبه الثانيه. ما نديروش بزاف تاع الجوز باش نقدروا نغلقوها هكذا كما تشوفوا. نسيي نغلقوها مليح باش ما يخرج لناش هذاك الكراميل كما راكم تلاحظوا. هذه حبه ثانيه. انا هنايا نوعت في الحشوين، درت حشو تاع الكراميل والحشو تاع اللوز مع الكاوكاو. انا نكمل نعمر كامل حبات التوعي ونعاود نرجع لكم. هاي لك الجوزه تاعي بعد ما عمرتها، شوفوا كيف جات شابه. انا هنا راح ندير لها تزيين نهائي. هنايا عندي شويه تاع مربى مع شويه تاع اللوز، كما غربلته كامل خليت غير حبيبات خشان. هنايا ندهن الاطراف ونرمدها في اللوز. شوفوا معايا الشكل شحال جا شباب. ونديرها في الكيسات تاعها. وهذه هي النتيجه تاعنا. ندهن الاطراف ونرمدها في اللوز ولا في الكاوكاو ولا في الجوز واش متوفر عندك كما راكم تشوفوا. ونديرها في الكيسات. انا نكمل كامل الحبات ونعاود نوري لكم الشكل النهائي. حلوه الجوزه تاعنا راهي واجده. هذا هو الشكل النهائي، جات بزاف بنينه وطريه والشكل تاعها بزاف جباب، وراح تجيكم بكميه لا باس بها وبمكونات وطريقه جد سهله. ان شاء الله تكونوا استفدتوا معايا وتكون نالت اعجابكم هذه الوصفه. واذا عجبتكم عليكم غير ديروا لي جيم وتبارطاجوا. انا كيما عودتكم هنا نقسم لكم حبه باش تشوفوا كيفاش جات من الداخل وكيفاش جا الحشو معنا، وتشوفوا الهشاشه تاع الحلوه تاعنا والطراوه تاعها. جات ما شاء الله، جات بزاف بنينه وهشيشه والشكل تاعها بزاف بسيط وهايل.
إذا هذه هي وصفتنا تاع نهار اليوم، إن شاء الله تكون نالت إعجابكم. أنا خليكم في وصفة جديدة إن شاء الله. أتهلاو في وحدكم، مع السلامة.